الحلقه الرابعه من سلسله الرد على اسئله المتابعين بفيديو، ومعانا النهارده سؤال من الاستاذه اميره الجيار. بتقول: عندي سؤال، ليه لما احب اعرف الوقت المناسب لنشر فيديو بيكون مكتوب لا تتوفر بيانات كافيه لعرض الوقت، وكذلك المحتوى اللي شبه محتوايا او القنوات؟ ايه السبب بقى؟ طيب عشان نفهم بس الاستفسار بتاعها وعشان نفهم هي بتتكلم عن ايه بالظبط، تعالوا كده نخش على القناه بتاعتنا وبعد كده ندخل على الجزء اللي هو بتاع الاحصاءات. بعد ما ندخل على الجزء بتاع الاحصاءات كده بنيجي على الجزء اللي هو بتاع الجمهور، بنضغط عليه بالشكل ده. لو جينا نزلنا تحت هنا كده شويه بيقول لك الوقت الذي يستخدم فيه المشاهدين يوتيوب، وهو ده بمعنى اصح او هو ده بكل بساطه الاستفسار اللي هي بتستفسر عليه. هو الجزء ده عندها بيبقى مكتوب فيه لا تتوفر بيانات او ما فيش بيانات، او الجزء ده او الرسم البياني ده بمعنى اصح مش بيبقى ظاهر عندها. طيب ايه السبب في الموضوع ده او ليه الموضوع ده بيحصل من الاساس؟ والموضوع باختصار شديد جدا ان بيبقى اخر 28 يوم عندك في القناه او اخر شهر عندك في القناه بيبقى ما دخلش ليكي عدد المشاهدات الكافي اللي يقدر اليوتيوب من خلاله يحدد الوقت اللي بيستخدم فيه الجمهور القناه بتاعتك او بيشاهد فيه الجمهور القناه بتاعتك، او بمعنى اصح الخوارزميات مش بتبقى قادره ان هي تحدد ايه بالظبط الوقت اللي بيدخل لك فيه المشاهدات عندك في القناه بتاعتك. عشان كده بيبقى مكتوب لا تتوفر بيانات، وبمجرد ما تدخل لك عدد المشاهدات اللي يقدر اليوتيوب يحدد من خلاله المشاهدين بيدخلوا القناه عندك امتى، واول لما يدخل لك عدد المشاهدات المناسب اللي يقدر اليوتيوب يحدد من خلاله المشاهدين بيستخدموا القناه بتاعتك او بيشوفوا القناه بتاعتك او بيدخل لك المشاهدات فيه امتى، بيبدا ان هو يظهر لك الرسم البياني ده. طبعا هو هنا في حاجه بس انا حابب برضو ان انا اوضحها. هنا بيقول لك في العاده لا يؤثر وقت النشر بشكل مباشر على اداء الفيديو على المدى الطويل. يعني بمعنى اصح انا اكتر مثلا مثلا يوم السبت هنا لو جينا بصينا انا اكتر ساعه بتجي لي فيها مشاهدات مثلا يوم السبت هي السبت الساعه 7 مساء. هنا بيقول لك عدد كبير جدا من مشاهدي قناتك يستخدمون يوتيوب هو السبت الساعه 7 مساء. انا مثلا لو جيت نشرت الفيديو السبت الساعه 7 مساء اللي هو بمعنى اصح كده اللي هو انا بزق بس الفيديو بتاعي اللي هو انا خلاص انا مشيت على الرسم البياني او على التقرير اللي اليوتيوب اعطاهولي، فانا نزلت الفيديو مثلا يوم السبت الساعه 7 دخل لي مشاهدات عليه، ممكن ما يدخليش مشاهدات عليه، فهو ده مش هيأثر اصلا، او ان انت التزمتي بالموضوع ده هو مش هيأثر على المدى البعيد على المشاهدات اللي هتدخل لك. يعني مثلا انت جيتي مثلا مثالا او اي واحد منشئ محتوى، انا مثلا يوم السبت برضه عندي هنا لو جينا مثلا ضغطنا هنا على الجزء ده السبت الساعه مثلا 2 صباحا بيقول لك عدد قليل من مشاهدي قناتك يستخدمون يوتيوب. انا لو جيت يوم السبت الساعه 2 صباحا او الساعه 2 بعد نص الليل بمعنى اصح جيت نزلت فيديو، هو معنى كده ان انا نزلته في الوقت ده ان هو مش هيجي لي عليه مشاهدات بعد كده؟ لا، هيجي لي عليه مشاهدات، بس في الوقت ده هتكون المشاهدات بتاعته هتكون ضعيفه جدا. هي دي الفكره لا اكتر ولا اقل. لكن سواء اي واحد منشئ محتوى التزم بالرسم البياني ده او ما التزمش بالرسم البياني ده هو ما فيش اي مشكله ومش هيأثر اصلا على عدد المشاهدات فيما بعد. هو احنا بننصح ان الواحد يستخدم الرسم البياني ده او يمشي على الرسم البياني ده لغرض بس ان هو في الاول ما بتكونش فيه مشاهدات اول لما بينزل الفيديو، او المشاهدات بتكون ضعيفه اول لما بينزل الفيديو، فبننصحه ان هو يمشي على الرسم البياني ده ويشوف اكتر وقت مشاهدات عنده في القناه امتى ويوم ايه بالظبط والساعه كام بالظبط وينزل فيها الفيديو، ساعتها هيجيب له عدد مشاهدات كويس، لكن فيما بعد مش هيأثر على عدد المشاهدات اطلاقا. دي الحاجه رقم واحد. ولو هنيجي بقى على الجزء الثاني من سؤالك وهو القنوات التي يشاهدها جمهورك، يعني ايه بمعنى اصح القنوات التي يشاهدها جمهورك؟ يعني بمعنى اصح الجمهور المشترك ما بينك وما بين القنوات الثانيه اللي في نفس محتواك. نيجي مثلا على المحتوى بتاعي انا المحتوى بتاعي ايه؟ المحتوى بتاعي مثلا شروحات يوتيوب وادسنس، تمام؟ في مين معايا في نفس المجال او مين بيقدم نفس المحتوى بتاعي؟ ناس كتيره جدا. ولكن مثلا المثال اللي عطوه لي مثلا يوتيوب، هنا عندك مثلا قناه الاستاذ احمد عطيه صاحب قناه رؤيه المعلومات، والاستاذ ايمن صفوت صاحب قناه علامه استفهام، والاستاذ يوسف باز صاحب قناه المتوحد فكره. هي دي الجمهور المشترك ما بيني وما بين القنوات دي. الجمهور اللي عندي بيشاهد القنوات دي والجمهور اللي عندهم بيشاهد قناتي، فاصبح كده ان في جمهور مشترك ما بيني وما بين القنوات دي. عشان كده انا لما اتكلمت قبل كده في التخصص في المحتوى، لان التخصص في المحتوى حرفيا هو اللي بيوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك وبيخلي ان في جمهور مشترك ما بينك وما بين القنوات كمان المنافسه اللي في نفس المحتوى بتاعك. فاصبح دلوقتي ان القنوات التي يشاهدها جمهورك لو دي برضو مش ظاهره عندك، يعني هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك القنوات الاخرى التي يشاهدها ايضا جمهور قناتك، ويتم ترتيب النتائج حسب عدد المستخدمين الذي شاهدوا محتوى كلا القناتين بانتظام في اخر 28 يوم. يعني بكل بساطه الجمهور اللي شاهد القناه بتاعتي هو نفس الجمهور اللي شاهد نفس القنوات دي، بس شاهدها بشكل منتظم في اخر 28 يوم، وكذلك برضو الجمهور اللي عندهم هو الجمهور اللي شاهد قناتي بشكل منتظم في اخر 28 يوم. طيب دلوقتي هو الموضوع ده مش ظاهر عندك. طب مش ظاهر عندك ليه؟ هنرجع لنفس السبب برضو الثاني، ان مفيش جمهور مشترك دلوقتي، او اليوتيوب مش قادر يحدد الجمهور المشترك اللي ما بينك وما بين القنوات الثانيه او القنوات المنافسه في نفس محتواك. طيب الحاجتين دول هيظهروا مع الوقت؟ هيظهروا مع الوقت عادي جدا، بناء على اللي اليوتيوب
بتحدده وبناء على الجمهور المشترك وبناء على عدد المشاهدات اللي داخلالك للقناه بتاعتك. يعني في يوم من الايام في اخر 28 يوم هتلاقي ان في عدد كبير جدا من المشاهدات دخلت لك، فساعتها اليوتيوب هيقدر ان هو يحدد لك من خلال الرسم البياني ده ايه اكتر وقت بيدخل لك فيه مشاهدات. ساعه لما في جمهور تاني يكون مشترك ما بينك وما بين احد القنوات المنافسه هتلاقيه برده هنا ظاهر لك القنوات المنافسه، وكده بيقول لك ان الجمهور بتاعك بيشاهد نفس القنوات دي والجمهور بتاع القنوات دي بيشاهد القناه بتاعتك. طيب حاجه اخيره برضو انا عايز ان انا اتكلم فيها او حابب ان انا اقولها دلوقتي. مثلا في حد بيجي بيسال بيقول انا الوقت الذي يستخدم فيه المشاهدين يوتيوب انا مش عارف ان انا احدده، او بمعنى اصح انا مش ظاهر لي الرسم البياني ده زي ما حصل عند الاستاذه اميره كده. الرسم البياني ده مش ظاهر، بس انا عايز اعرف ايه الوقت اللي بيشاهد فيه جمهور القناه بتاعتي، او ايه اكتر وقت انا المفروض ان انا انزل فيه فيديو. هل في حل للموضوع ده؟ هو في حل للموضوع ده، بس هو حل وجع قلب شويه وحل مرار طافح، ولكن ممكن ان هو يجيب شويه وهتتعب شويه على ما توصل للحل ده، بس ممكن ان انت تتبعه. طب ايه هو الحل ده؟ الحل بكل بساطه هو انك هتحتاج ورقه وقلم معاك وهتدخل على استوديو اليوتيوب من الموبايل. بعد ما بتدخل على استوديو اليوتيوب من الموبايل بتيجي هنا على الجزء بتاع الاحصائيات، وبعد كده بتيجي بتنزل تحت هنا بالشكل ده وبتضغط على ريل تايم. هنا بيقول لك اخر 48 ساعه عدد المشاهدات اللي داخل لك اخر 48 ساعه، وهنا بيقول لك اخر 60 دقيقه. وبعد كده بتدخل على ال 60 دقيقه دي. بعد ما بتدخل على ال 60 دقيقه بتشوف عدد المشاهدات اللي جالك في الساعه، يعني بمعنى اصح بتشوف مثلا من الساعه 7 للساعه 8 عدد المشاهدات عندك كام. بعد كده بتشوف من الساعه 8 للساعه 9 عدد المشاهدات اللي دخلك كام، من الساعه 9 للساعه 10 عدد المشاهدات اللي دخلك عندك كام، وهكذا. تقدر انت تحدد من خلال المشاهدات اللي دخلت لك على القناه بتاعتك او في اخر ساعه على القناه بتاعتك. انت بتقدر تحدد من خلالها ايه الساعه اللي انت تقدر ان انت تنشر من خلالها فيديوهات، لان هو عدد المشاهدات بكل بساطه في اخر 60 دقيقه تحديدا هو بيتوقف على ايه. انت ممكن مثلا تتابع من الساعه 8 للساعه 9 تلاقي في عدد مشاهدات كويس جدا دخل على القناه بتاعتك، تيجي تتابع من الساعه 9 للساعه 10 تلاقي ان في عدد قليل من المشاهدات، طب تيجي تتابع من الساعه 10 للساعه 11 تلاقي برضه ان في عدد قليل من المشاهدات. يبقى ساعتها انت تقدر ان انت تحدد على اساس ايه، او بمعنى صح ايه الساعه اللي هي جالك فيها المشاهدات بتاعتك، هي من الساعه 8 للساعه 9. وكلامي هنا مش على الساعه 8 او الساعه 9 بس، انا بتكلم انت هتتابع اليوم بشكل كامل. يعني هتتابع مثلا مثالا من الساعه 12 الظهر لغايه الساعه 12 بالليل، بتتابع كده وبتشوف اليوم اللي انت موجود فيه الساعه كذا دخلك مشاهدات قد ايه، الساعه كذا دخلك مشاهدات قد ايه، الساعه كذا دخلك مشاهدات قد ايه، وهكذا. عارف ان هو حل ممكن ان هو يكون صعب شويه ومفيش عند حد مراره ان هو ممكن ان هو يعمل الموضوع ده، ولكن انا بجاوب على الناس اللي هي بتستفسر انا دلوقتي عايز انزل فيديو ومش عارف انزل فيديو في انهي ميعاد لان الرسم البياني ده مش ظاهر لي. وبكده برضو انا بقى جاوبت على الاستفسار بتاعك وبقى جاوبت على السؤال ده لو حد برضو عايز يعرفه من منشئين المحتوى. لو عندك بقى اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات، وتاكد ان السؤال بتاعك لو مفيد او هيفيد اي واحد منشئ محتوى انا هطلع اجاوبك عليه في فيديو، بحيث ان انا افيدك بشكل كبير وافيدك بشكل واضح وافيدك باستفاضه اكبر، وافيد كمان منشئين المحتوى الاخرين اللي بيدور في ذهنهم نفس السؤال ده. لايك وشيرك وسبسكرايبك واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.